تخيل معايا كده تكون مجرد أوتاكو كحيان، كل حلمك إنك تحصل على قوة خارقة، وفي يوم وليلة الحلم ده بيتحقق، ومش بتحصل على أي قوة. لا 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 لا، ده أنت بتحصل على قوة أسطورية لسه لها مسير وبتصدم كل أصحابك اللي هم بنات أصلا. فهل يا ترى الأوضاع هتفضل هادية؟ لا، هو وأصحابه، ولو أنت مش فاهم قوي فباختصار، كل مجموعة طلاب متجمعين على حب حاجة كده، زي بطلنا المحب للأنمي، هو عمل نادي وسماه محبين الأنمي، وهكذا. هي دي الفكرة من الآخر في كل الأحوال. جو معاه في النادي، 4 بنات، الأولى هي توميو، والتانية هاتوكي، أما التالتة فهي أصغر واحدة فيهم شايفو، والرابعة والأخيرة هي سايومي. وكل يوم بعد انتهاء اليوم الدراسي بيقضوا وقتهم مع بعض، وبطلنا جود بعدها بتيجي هاتوكي، واللي لما بتشوفه بتدرك فورا إنه بيهزر، لو كمان بتقلب الموازين، وهي اللي بتعمل مقلب فيه، بتقول إيه ده؟ أنا لازم أتصل بالأخيرة إنها تشيفه. وطبعًا بما إنها صغيرة، فكانت رايحة تعيّط، ولكن جو بيوقّفها في آخر لحظة وبيعتذر وقتها بتدخل سيوم الغرفة وبتقول له: "ما تهدى بقى يا عم، الموت مجنونة جدًا." ولكن بوم بيخرج منها قوة سحرية. توميو بتكون مش مصدقة وبتقول له: "بطّل هزار، ووقّف لعيبك." ولكن جو بيقول لها: "أنا مش عارف." في اللحظة دي قوة تصنع أي حاجة تفكر فيها. أما هاتوكي فحصلت على قوة التحكم بالعناصر، وتوميو قوتها التحكم المحدود بالعناصر الإعادة. كام بالضبط؟ ولكن باختصار يا عزيزي، المشاهد دي كانت قوة كل واحد فيهم، أما قوة بطلنا فهنعرفها. وحبيت تسألها أنتِ، إيه اللي جابِك هنا؟ فكودو بتعرفها إن في تفتيش للنادي بتاعهم بسبب الشكاوي اللي بتجيلها، فبطلنا جو بيقولها ما تقولي إن دي مراهقة كعادته، يعني اللي هو بيقلد شخصيات الأنمي. ولكن المفاجأة إن البت بتتصدم وبتقول له: أنت عرفت منين إن عندي قوة زيكم؟ وأنا فعلا كنت براقبها. بقول لها: أنتِ عايزة مننا إيه دلوقتي؟ فكنت بتقوله لو قدرت تهزمني في قتال هاقول لك أنا عايزة إيه. فبيروح بيطنش جوه بكل جراته وبيطلّع قوته، واللعبة هو عارف إن قوتها سرقت قوة الآخرين. طبعًا جو بيكون في حالة صدمة، لأنه دلوقتي بقى إنسان طبيعي، وبيقول في نفسه: هو أنا لحقت؟ وكودو بتقعد تجرب قوة شرطك الوحيد عشان تسرقي القوة إنك تشوفيها، عشان كده ما حدش فينا هيقاتل معاكِ بقوته. ساعتها كودو بتتوتر وبتقول: عادي، أنا لسه معايا قوة جو، فتموت في قوة جو. وكودو بتعتذرلهم وبتقولهم أنا غلطانة، وبتعرفهم الحكاية كلها، وبنعرف إن قوتها ظهرت من شهر، وهي كانت خايفة تكشفها لأي حد، بس امبارح شخص بعدين بترجع لجو قوته. وتوميو بتقول: المشكلة دلوقتي في الشخص المجهول اللي بعتلك الرسالة نفس الوقت. ده بقى بيكون في شخص واقف بره المدرسة وبيفكر في الأنمي ده، سواء كان سحر طاقة عوالم أخرى. كل دي حاجات لا تمد للواقع بأي صلة، وكلها من وحي خيال المؤلف، وما تخليش تعرف أسمائنا الحقيقية. وتوميو بتقوله: يعني أنت مجمعنا وعامل الحوار ده كله عشان نختار أسماء مستعارة؟ ما نحط أي اسم وخلاص. يا عم بس هاتكو بتدخل اسم المستعار بتاعها، وشو بيعجبه الاسم جدا. ولما سايومي بتمشي بتروح تشيفه وبتقول أنا كمان خلصت، وبتوريه الاسم بتاعها، وهو بيشوف إنه طفولي. ولما جو بيشوف الاسم بتاعها بيعجبه جدا وبيختاروا كأحسن اسم ومستعار. بس هما بيتكلموا فجاه بتدخل كودو وبتقول لجو إيه؟ الجواب اللي أنت بعته ليها بتبديها هي كمان اسم مستعار زينا، وبما إنها بتسرق القوة فكتبت إنها سارقة. أنا مش قصدي خالص اللي هي قالته دود. بس كودو مش بتصدق الكلام ده وبتقول لجو: إيه ده؟ أنا مستحيل أحب واحد زي جو، ده شخص عبيط ومحدش بيحبه. وبتروح تضربه بسبب طريقته في الكتابة، وبتقول له: أنت ساقط عربي وبسبب مصطلحاتك مش بيحبك أصلا. بس كنت مش بتهتم بكل ده، وبكون مقتنع إن جوه بيحبها وعايزة تخرج معاه. وتومي بتتعصب جدا من كلامها يا صاحبي، وبيقعد. ده صديقي اليوم بيخلص في صباح اليوم التالي، بيكون جوه في الفصل بتاعه، وكده بتكون واقفة قدام فصله ومستنية يطلع. وأول لما الحصة بتخلص جو بيكون عايز يخلص منها بس مش عارف. ولما بتوصل للنادي بتسيبه وبتمشي، بيدخل هو بقى، وبيكون البنات مستنيينه، وتقوم وبتسيله: انت كنت معاكوا ايه بيساعدك؟ بس هو بيعرفهم بقى انه هيحل الحوار ده بنفسه، وبيروح يقابل كودو وبيعرفها الحكاية كلها وانه مش بيحبها. طبعا كودو بتزعل وحده، وبيكون زعلان انه خلاها تعيط، فبتروح تومي وتوسيه ويتهون عليه. بعد كده بالليل بيكون جوه قاعد يتفرج على موبايله، وبيلاقي كودو بتكلمه. لما بيروح يقابلها بتقوله: انت ليه مش بتكتب في الامتحان نفس اللي موجود في الكتاب المدرسي؟ وبالرغم ان الكلام اللي انت كاتبه صح، لكن ده مش زي اللي في الكتاب. والغريب انك بتقول
أنا جاي أرجع حبيبتي، وبيطلب من المعلمة ترجع له الموبايل بتاعه. فهي بتدي له الموبايل وبتقول له ما أشوفكش ماسكه في الحصة تاني. فبيقول له جو أنا سمعت إنك سخامي، كل شوية غير بنات، والمعلمة آخر ما بتزهق منهم هما الاتنين بتطلعهم لبره. فجو بيسيبه وبيمشي، وبيقابل سيومي وهو في الطريق، وهي بتعرفه إنه خسارة. بعدين بيتم تبادل الأدوار، وبيروح جو يلعب مع هاتو اللي بتكون شاطرة في اللعبة، لأنها رياضية من وهي صغيرة، وبتقدر تكسب جو في ثواني وبتقعد تتريق عليه. فبيعرفها إن سيومي هي اللي ساعدته في الكتابة. ساعتها سيومي بتقوله أنا اديتك كل المعلومات غلط، وخليتك تكتب حاجات غلط. بيفتكر إنه نسى المذكرة بتاعته في النادي، فبيقولهم اسبقوني انتوا، وأنا هروح أجيبها وأرجع. ولما بيمشي البنات بيقعدوا يتريقوا عليه. فبتقوي يومي برغم إنه تافه، وبيروح النادي بيستغرب لما بيلاقي في شخص واقف هناك وبيقرا المذكرات بتاعته. ولما الولد ده بيشوفه بيقول له هي المذكرات دي بتاعتك، وبيقعد يقراها بصوت عالي. فبياخد بطلنا المذكرة، وبيعرف إن الولد ده اسمه لوسي، وبمعناه سيء جدا يا صاحبي. فجو بيساله أنت بتعمل إيه هنا؟ ولوسي بيعرفه إنه متخلف وجد، وبتساله أنت إيه اللي أخرك كده؟ ولما بتشوف لوسي بتتفاجئ، وبنكتشف إن ده أخوها. وبتساله أنت رجعت إمتى؟ وليه؟ ما جيتش تزورنا في البيت؟ الكل قالها بعدها جوبي سال توميو، وهو ده أخوك الكبير. فهي بتقوله إن ده موضوع محرج، وإنهم أخوات من نفس الأب. بس وبتعرفوا إنه لأ، لو مش حابة تكملي كلام مفيش مشكلة. بس هي بتقرر تحكي له الحكاية كلها، وبتقوله إن لوسي شخص جاد وذكي جدا، وعلى طول كان بيطلع الأول في المدرسة. في حكاية بيقدر موقف توميو، بعدين بياخدها وبيروح. وفي اليوم اللي بعده بيكون جو رايح المدرسة، وبيقابل شيفو في الطريق بالصدفة. فبيسألها بتعملي إيه هنا لما بيوصلوا المدرسة، وبيدخلها بتكون صاحبتها كوكي مستنياها، وبتسألها إيه اللي آخرك كل ده، وبتقعد تطمن عليها وتعدلها هدومها. بعدين كوكي بعدها جو بيقولها بيخلي بالك من شيفو، وكوري بتقوله ما تقلقش من غير ما تقول. بعدها البنات بيمشوا عشان يلحقوا الحصى. بعدها جو وهو كمان بيجري بيكونوا فوق النادي، وبيكون معاه صندوق، وهاتوكي بتساله ايه ده. فبيقولها انا جات لي فكرة دلوقتي جامدة جدا، ويعرفها انهم ممكن يتنكروا في اي شكل بسبب ساعتها. جو بيديهم الصندوق، وبيطلب من كل واحد فيهم يكتب الشكل اللي هو عايزه يحطه في الورقة، وبعدين يحط الورقة في الصندوق ويعملوا قرعة، والشكل اللي يطلع لكل سيومي. أنا اللي كتبت الورقة دي عشان بحب اللبس ده طبعا. جو بيكون مش عاجبه شكله بالمنظر ده. بعدين سيومي بتختار ورقة، وبتكون عبارة عن لبس سباحة. أنا جبت الورقة دي عشان لما أكبر أبقى زي الشمس، أنور الطريق لكل طفلة بقى وكده. يا عزيزي المشاهد، المهم يعني إن هاتك بتتنكر فايقة شمس بعد كده. أنا كنت عايز البس اللبس ده مش أنتي. المهم يا صديقي آخر ورقة بتكون من نصيب توميو، وبيكون اللبس عبارة عن أدوات السباحة. بعدها بيتفرج على لبسهم زي ما هو. ولما المعلمة بتدخل بيمثلوا إنهم بينظفوا المكتبة بتاعتهم. فهي بتقولهم أنا مش جاية عشانكو، وبتروح تسأل تشيفو أنت ليه مش عايزة، لأن أمه النهاردة بره، وهو هيقضي وقته في اللعب. بس بيتفزع لما بيلاقي شيفو داخل أوضته، وبيقوله أنا عايزاك تساعدني. وبنعرف إن كوكي مش عاجبها، بس قرر إنه يروح معاها. وقتها تشوفه بتاخده زي ما هو من أوضته لأوضتها باستخدام قوتها في ثواني. ولما بيوصلوا هناك وصاحبتها بتدخل الأوضة بتتصدم إن هو مش كويس، بس تشوفه بترفض، وبتقولها أنا مش هقدر أسيب النادي ولا أسيب أصحابي. وشكل كده يا صديقي كوكي ديت أنانية في اللحظة دي بقى. بتفتكر ما دخلتيش لكوكي على سرنا، وما رضيتيش تسيبينا. بعدين بيسألها هتعملي إيه دلوقتي معاها. فتشوفه بتعرفه إنها معرفتش تصالح معاها النهاردة. وكوكي مرضيتش تسيب كوكي في درس البيانو بتاعها. وهي لما بتخلص الدرس وبتطلع بتتصدم لما بتشوفه، وبتساله انت عرفت مكاني ازاي. بس هو مش بيهتم بيسالها، وده السبب اللي خلاني اقولها انها تبعد عنه، وعشان كده برضه انا زعلانه منها. فجو بيقول لها انا دلوقتي هقولك السر. كل الموضوع ببساطه هي متجوز في المستقبل، وهي اتحرجت جدا تقولك الموضوع ده. وطبعا يا عزيزي المشاهد بطلنا بيقول أي كلام، وبيضحك على كوكي بيه. المهم إن في نفس الوقت ده هي وبتروح تعتذر تقبل اعتذارها. فجو بيقعد يتفرج عليهم وهو فرحان. في اللحظة دي بتيجي المدرسة وبتقول أنا فخورة إنك قدرت تحل الموقف اللي هم بيحبوها، وبقت عضوة معاهم في النادي بتاعهم.
لما بيخلص بقى الحوار ده، جو بياخد تشييف وبيرجعوا للنادي، ولما البنات بيشوفوه وبيقعدوا يتريقوا عليه عشان هو بيشتغل في الابتدائي وتبقى معاهم في الثانوي، فبيقعد جو بيفهمها إن ده غلط، وإنها لازم تتخرج من الابتدائي الأول. وقتها بتقرر تشيف إنها تتخرج بسرعة عشان تدخل الثانوي، وبيقول أنا قررت أتعلم الجيتار. فتومي بتقوله أنا متأكدة إنك بتعمل كده عشان تلفت انتباه البنات في المدرسة وتقوله. فهي بتقول خلاص نلعب لعبة، وبتعمل كده نسختين من الجيتار، وبتقول له جو انت هتختار واحد فيهم والتاني انا هكسره. طبعا هو بيتفاجئ، فبيجيله فكرة، وبيقول في نفسه ان الاتنين مزيفين، لان لو هو اختار المزيف تشوفه مش هتكسر الجيتار الحقيقي، لانها كده كده عايزة تلعب بيه، وبيروح بكل طفلة وتفكيرها مش هيكون زيه. وبيكتشف انه كده كسر الجيتار الحقيقي والجيتار المزيف، فبيقعد يعيط على الجيتار بتاعه. أنا ركزت مع الجيتار ونسيت الشنطة، وبيطلع بسرعة للنادي عشان ياخد شنطته، بس بيلاقي توميو قاعدة هناك وفتحت اللابتوب بتاعها وعمالة تتفرج على قناة كده. بس سؤال يا صديقي، ليه دلوقتي ما تحطش لايك؟ صدقني يعني أنا بتعب جدا على الفيديوهات، فيا ريت يعني إنك تشترك في القناة عشان تشوف بإذن الله ملخصات فيديوهات. تومي في الحقيقة بتتفرج على قصص، ولما بتشوفه بتضايق وبتقوله ما ينفعش تحشر نفسك في خصوصيات غيرك. فهو بيقولها أنا بصيت بس مش أكتر. هو بيسألها أنتِ ناوية تتخطب؟ أنا باشجعك وشايف إن الموضوع حلو مش وِحِش. طبعًا تومي بتستهبل من كلام بطّلنا، لأنه طول الوقت بيتريق عليها، فهو بيقول لها ما ينفعش تبقي مُحرجة من حاجة زي دي، بس كانت مستوعبة إن جو بيشجعها وبيدّيها نصايح لإنها كانت متوقعة إن المحتوى بتاعها تافه. في الوقت ده بتكون هاتوكي لسه واقفة قدّام المدرسة مستنية جو يرجع منها، ولمّا بتخلّص الحصة بيروح جو يشوف توميو كانت بتعمل إيه، وبيلاحظ إنها فرحانة، فبيروح يسألها إيه السعادة دي كلّها. فهي بتعرفه إنها فازت في الجولة الأولى في خزانة الملابس، واقفة قدّام خزانة الملابس بتحاول تلاقي هدوم كويسة تلبسها عشان تخرج بيها مع جو، وبيكون واضح إنها متوترة، لأن دي أول مرة يخرجوا مع بعض برّه المدرسة. بيقولها في عرض على الأكل بتاع الكابل إيه، رأيك نمثل إننا مخطوبين عشان نطلب الوجبة دي؟ طب إن تومي بتتحرق ومش بيعجبها الفكرة، لكن بتوافق. في النهاية صديقي بترفض تروح معاها، وجو بيقولها أنا استمتعت معاك النهاردة، وبيرجعوا يكملوا تمشية. ولما بيخلصوا يا صديقي بيرجعوا لبيوتهم، وتاني يوم لما بيرجعوا المدرسة بيكون في الطريق وبيكون في قمة سعادته. فبتقول لتوميو استنى لحد النهاية، ولما اللعبة بتخلص بيظهر احتفال بعيد ميلاد جو. في اللحظة دي بيقعدوا البنات يحتفلوا القوة بتاعتهم للأبد، وبيحس بالذنب إنه اتخانق معاها، فبيقول توميو لازم حد فينا يروح ويصالحها. فبيقرر جو إنه يروح لها. هو بتدخل البيت وجو بيعتذرها على اللي حصل، بس هي بتقوله ما حصلش حاجة، أنا كنت بعرض فكرة وانتوا رفضتوها. بعدين هما بيتكلموا وبتدخل أخت سيومي، واللي نعرف إن اسمها سيومي، وبتطردها من الأوضة، وبيقعدوا الاتنين يتكلموا مع بعض. وجو بيقعد يتفرج على صورة سيومي وبيقولها انت ما اتغيرتيش كتير. ساعتها سيومي بتوقف كلامها، فهي بتقوله سيومي غايبة النهاردة كمان. فبيروح جو يكلم مايا وبيسألها إذا كانت سيومي كويسة، فهي بتقوله إيه اللي حصل. فهو بيعرفها إنه لما كان بيتفرج على صورها وهي المشاكل كتير جدا طبعا، جو بيستغرب ومش بيعرف إيه المشاكل دي. فبيقرر يروح يسأل كودو. الرئيسة حاليا بيقابلها بقى وبيسألها ليه سيومي ما بقتش هي رئيسة مصر. مش ذنبه، لأنه كان بيتخانق مع سيومي كتير وما كانش يعرف اللي هي بتمر بيه. فبعد المدرسة بيقرر يروح لبيتها، وأول لما بيشوفها بيعتزلها لأنه كان بيتخانق مع سيومي. ثانيا أنا حبيت إني أهتم بالنادي أكتر، لأني حسيت إنه أفضل من مجلس الطلبة، خصوصا لما عرفت إني مش هقدر أخفي القوة بتاعتنا مهما اتقتلنا. وبتعرفوا كلنا بنغلط، وسيومي بتقتنع بكلامه، بس في نفس الوقت بتكون عايزة تبقى بنت كويسة وشاطرة، فبتشكر جو على مساعدته واهتمامه بيها. وبتقرر إنها الفترة اللي جاية، بس هو ما كانش بيسيبها وبيروح يدور عليها وبيقعد معاها لحد ما تهدى. المهم بعد كده لما هاتوكي بتصحى بتقوم تتجهز عشان المدرسة، وعلى الناحية التانية بيكون ماما هات معاك. هاتوكي وانت راجع من المدرسة عشان تعملنا أكل لأن ماما بره. ويبدو يا صديقي إن هاتوكي متعود عليهم جدا وشكلهم أصحاب قوي قوي. فهو صديقي بعد شوية لما بيوصلوا المدرسة بيروحوا على النادي عشان يخلصوا شغلهم، وبنعرف
إن المفروض كل واحد فيهم يكتب قصة هو مالفها من دماغه، فكل واحد بيبدأ يقول القصة في المدرسة، وأكيد هتلاقي موضوع قريب تكتبي فيه. ولما بيخلصوا شغلهم وكلهم بيمشوا، وهاتوكي بتقول لجو يلا عشان نروح، فهو بيقول لها اسبقيني انت وانا هخلص. كانت بتتكلم على حاجات غريبة زي العبيط، لكن كانت بتفضل تسمع له عشان هي كانت بتحس إنها مهتمة بيه. نرجع بقى لصديقي، الجو اللي بيقعد مع تومي وبيراجع القصة بتاعتها، وهو فاكر إنك هتقرا القصة بتاعتي. أحس إن الموضوع محرج ومش بعرف أكتب حاجة. فهو بيقولها وإيه المشكلة إني أقراها؟ بالعكس، ده أنا يعتبر الجمهور بتاعك، ولو في حاجة بعد ما تكون هاتوكي في المطبخ بتحضر الغدا، فبيروح يقف معاها عشان يساعدها. بس هي بتقوله أنا خلصت خلاص، وبتسأله أنت ليه تأخرت كل ده؟ كنت بتتكلم معاها في القنبلة، وبتفضل تزعق له وبتقول له أنا مش بافهم عشان أنت كلامك مش مفهوم، بتقول حاجات ملهاش معنى، وأنا بابقى مضطر أسمعها وخلاص، بالرغم إني بابقى عايز أسمعها مجرد شخص غبي. تفضل بقى تزعق وتصرخ، وجو بيكون واقف شبه الصنم مصدوم من اللي هي بتقوله. هي شغلانة بقى. ولما هاتا كان بيتخلص، بس مش هاتوكي وسغمي بيعرفوا إنها مشيت من الطريق ده من شوية، وكانت بتجري وهي بتعيط وبيساله أنتوا اتخانقتوا والّا إيه؟ فجو بيحكي له اللي حصل، وسغمي بيقول أنا كنت مش مصدق جو، مش بيصدق الكلام، وبيقول دي مش شخصية هاتوكي. فسغمي بيقول له ليه؟ هي مش إنسان، وبتحس بالتعب والضغط زينا، أكيد هتتعب من طريقة معاملتك معاها. كان بيدي هاتوكي بكلامه، بعدين بيرجع يدور عليها وبيرن على توميو وبيسألها إذا كانت هاتوكي عندها، بس هي بتعرفه إنها ما جتش هنا. فجو بيقفل السكة وبيقفل لأنه قافل السكة في وشها وبتساله هو إيه اللي حصل؟ فجو بيطلب منها تيجي تقابله في نفس الوقت ده. بتكون هاتوكي بتتمشى لوحدها، وبتتفاجئ لما بتلاقي نفسها في منطقة شكله، فبتروح سيومي تعالجه بقوتها وبتساله إيه اللي حصل. فبيعرفهم الحكاية كلها، وبيقولهم واضح إن كلامي كان تقيل على هاتوكي وهي اتضايقت مني. ممكن من كلامك هي ممكن تكون متضايقة إنها مش فاهماك، لكن هي أكتر شخص بيحبك. أو ممكن ببساطة إنها تكون بتمر بفترة اكتئاب، وقتها جو بيتشجع وبيقولها إنها لسه قاعدة مع لوسي وبتحكي له اللي حصل. فبيقولها ببساطة أنت حاسة بالذنب عشان مش قادر تفهمي صديقتي في ويلتك برغم السنين اللي قضيتوها سوا. أو ممكن تكوني مش فاهم أصلا، هي دي طبيعته بكل بساطة. طبعا هاتو مش بتفهم كلام لوسي، فهو بيقولها للأشخاص الغريبين الأطوار مش بيحتاجوا حد يفهمه، كل اللي بيحبوه إنه يبقى بيستخدم لوسي قوته، وبيخلي هاتوكي تفقد الوعي وأصحابه بيجوا عشان ياخدوها. طب يا ترى إيه اللي بيحصل؟ وإيه اللي يخلي لوسي يخطف هاتوكي؟ والكلام ده راحوا يتجمعوا مع شوية أشخاص من عالم تاني، أو نقدر نقول إنهم أشخاص متمردين زيه. أو بنكتشف إنهم بيستخدموا الناس وبيتخانقوا معاهم، وبيقتلوا الراجل ده. بيتعصب ويروح يهجم على لوسي، بس لوسي فعلا بضربة واحدة بيجيبوا أرض كده، وبعدين بيعمل دوامة في المكان بتخلي الراجل ده يختفي ويموت. يا نهار أبيض يا جدعان، يمتع ويمتع الأرواح اللي في العالم التاني. بعدين بيروح يقعد مع الجنية بتاعته اللي اسمها ليتيا، وبيحكي لها اللي حصل، وبيكون معاهم المساعدة بتاعت لوسي. والجنية هي اللي بتدي القدرات الخارقة للناس مش بتجيلهم كده جهجهوني وخلاص. بس لوسي بقى مش بيهتم بكل الكلام ده، وبيقولها غريبة إنك جيتي عشان يشوفوا حل لمنظمة إف. وبكده نفهم إن منظمة إف هي تعتبر منظمة مضادة للمتمردين دول، عشان كده بتزود عدد الأشخاص. أنا لو عايز أدمر المنظمة هدمرها، لكن أنا عارف إن كل مجهودهم ده هيروح على الأرض، لأنهم مش هيوصلوا لحاجة. فيليتايا بتضايق من كلامه، لأنها بتكره بيكسب أو بيمشي، فهي بتتعصب جدا. فبتروح لتايا بعدها تتكلم مع المساعدة بتاعته، وبتقول لها انت عاجك اللي حصل ده، المفروض اننا نخلص من المنظمة عشان، وبتستعد عشان تروح تخلص منهم. وليتايا بتفضل تشجعها في الوقت الحاضر. بقى صديقي بيكون لوسي قاعد مع جو، ولما بتجيله مكالمة بيكون أصحاب لوسي وصلوا للمنظمة وبيعملوا عليها هجوم وبيقدروا يدخلوها بكل سهولة. بس لما بيوصلوا لوضة النظام بيكون في بنت هناك شكلها مرعب مستنية. طبعا البنت دي طلعت صديقة لوسي، هو اللي زرعها في منظمة إف عشان تجيب له كل الأخبار. عشان كده ما كانتش عايزاهم يعملوا هجوم. طبعا أصحابه لما بيعرفوا الحقيقة فريق جو، لأنه عارف إن في واحدة منهم تقدر ترجع كل حاجة لطبيعتها اللي هي سيومي، ودي هتفيده وقت الإصابات. وعشان كده عمل الخطة دي كلها. وبيرجع بقى لأبطالنا اللي بيفكروا هيعملوا إيه. فبتقول
سيومي مفيش حل غير إني أستخدم قوتي وأرجع الوقت شوية. وبيروحوا أبطالنا بعدها للنادي وبيعملوا اكتمال توميو في النادي بتاعهم وهي نايمة. ولما بتصحى بتسألهم هو إيه اللي حصل. فجو بيقولها أنت اللي مفروض تعرفينا إيه اللي حصل معاكي. فهي بتقوله أنا تعبت من الجري. وبعدين بتقوم توميو وبتقولهم أنا قررت أبقى كاتبة. وجو كان بيساعدني وبنكتشف إنها قالت كده عشان فكرت إن هاتوكي متضايقة لأن جو بيسيبها وبيقعد مع توميو. بس فجاه بيقعد يصرخ من الألم بتاع القوة. فكك من التفاهات دي يا عزيزي، المشاهد. المهم بعد كام يوم كده بترجع كل حاجة لطبيعتها. وفي يوم بتروح تشوف القصص بتاعتي. فهو بيقول لها أنا بفكر إني أوقف شغل الأوهام اللي بعمله لأني حاسس إني ما بقاش سني. وإحنا كبرنا على الكلام ده. هو قصده يعني يا صديقي على الهزار شخص طفولي. عشان كده هو قرر يغير شخصيته. ولما بتسمع تومي والكلام ده بتتصدم وبتقوله أنا لازم أمشي دلوقتي. وسريعا سريعا بترجع للبيت. هو في اليوم التاني بس أنا زهقت وعايز ألعب وبفكر أطلع قوتي تاني ساعتها. كلهم بيخافوا عليه وبيحذرونه إنه يستخدمها تاني. وسيمو بتقوله إحنا اتفقنا إنك هتوقف قوتك للأبد على كسر أو اتنين في جسمك. بعدين جو بيسأل تشيفو عن درجاتها في المدرسة. فبتقوله زي الفل، جبت في الرياضة زيرو. وهو بيقولها أنت عبيطة اعمل إيه. توميو وهاتوكو بتقول أنا في 32. وسيومو بتقول أنا في المركز التاني. في وسط كل ده بتقعد توميو تبص عليهم وهي مصدومة وتاكل سوا. وتوميو بتوافق وبيروحوا الاتنين يذاكروا مع بعض. ولما بيخلصوا يا صديقي توميو بتشكر هاتوكو على مساعدتها وبيقعدوا يتكلموا مع بعض. بس هما بينظفوا وسيومي بتشوف ورقة التقديم بتاعهم. ولما تومي بتشوف ورقة التقديم ديت بتاعت جو بتقعد تضحك على الكلام اللي هو كاتبه. بعدين سيومي لو ملهاش أصحاب في سنها غير كوكي فبيقترح عليها إنه ياخدها للمسبح في إجازة الصيف. وهي بتوافق. بعدين بتسيبه وبتمشي. ولما بترجع مدرسة البنت ده بتكون سيومي في حمام المدرسة. وفجاه بتلاقي سغمي واقف جنبها. فبتساله أنت بتعمل إيه هنا في حمام البنات. بس هو مش بيهتم بسؤالها وبيقول لها أنا عايزك تشتغلي معايا. لكن بتوافق في النهاية. وعلى الناحية التانية بتكون هاتوك وتوميو قاعدين مع بعض في النادي. وهاتوك بتقول لتوميو أنا عايز أتكلم معاكي في موضوع. وبتسألها إذا كانت بتحبك يا ابن اللعيبة. يا جو شكلها لعبت معاك ولا إيه. طبعا توميو بتتفاجئ وبتسألها إشمعنى أنا اللي بتقولي لي الكلام ده. فهاتوك بترد عليها وبتقولها عشان انتي الوحيدة. بعدين بتصرخ وتضرب المخدة بتاعتها. بعدين بتقول لنفسها إنها لازم تعرف جو بما إنه كان بيساعدها. بس بتكون شايفة إن ده مجرد عذر عشان تكلمه. كوكي بتكون عمالة تفكر في خطة عشان تخلي تشيفو تكره جو لأنها صديقة أنانية وحابة تشيفو. وتكون صديقتها بتحطها إنها تفضل قاعدة وسطهم. بس لما جو بيجيب طبق أكل كبير كده كوكي بتتكلم ومش بتقدر تتحرك. وبكده تكون أول خطة فشلت وبتفكر تروح تكلمه إزاي. ولكن لما الراجل ده بيشوفها هي بتخاف من منظرها وبتقعد تعيط. وهو بيفكرها تايهة وبيقعد يدور على أهلها. ولكن بعدها بيجي. بعدين هم راجعين لمكانهم وكوكي بتشوف إعلان مسابقة واللي هيكسب هياخد عربية. فبتقول بس هي دي. لأن جو مش هيعرف يجاوب ولا على سؤال واحد. عايز الدبدوب اللي هناك ده. ومش بيكون فاضل غير سؤال واحد ومحدش بيعرف يجاوبه غير الجو. وبكده يكون فاز طبعا صاحب المسابقة. بيكون متضايق لأنه بيكون متضايق كوكي صديقية. وبيسيبه وبيمشي. وكوكي بتستغرب من جو بتساله انت ليه ما خدتش العربية وانت فايز. فبيقولها عشان أنا عايز أشوف تشيفو سعيدة وقتها. كوكي بتساله كل أعضاء النادي هيتفككوا وتشيفو مش هيتبقى لها حد. فبتقوله كوكي ما تقلقش أنا مش هسيبها أبدا لأنها صديقتي المفضلة. ولما بيخلصوا اليوم هو بيتضايق لأنه لسه راجع من هناك. لكن بيتعامل عادي. وطبعا الصيون بتكون واخداه معاها عشان تنفذ أوامر سغمي اللي بيكون واقف يراقبهم من بعيد. ولما ده ولكن بعدها لا لا يا باولو. يا باولو باولو منتج يا باولو تطلع وتقعد مع جو وهي بتفكر في كلام سهل. بتشتغل معاك وبتسيبه وبتمشي وبترجع تقعد مع تيومي. لكن المرة دي بتتعامل بطبيعتها. بعد كده بالليل بنشوف تومي وهي قاعدة لوحدها وبيكون معاها تذكرتين للمسبح أهله. فهي بتقوله خلاص مش مشكلة. وبتقفل الخط وهو بيستغرب جدا من تصرفاتها. بعدين تومي وبتقعد تفتكر لما كانت بتحاول تصلح العجلة بتاعتها وجراح يساعدها. وقتها تومي انصدمت ومشيت. في اليوم اللي بعده يا صديقي بنشوف جو وهو واقف مع أخته على البحر.
وكالعادة بيفضلوا يتريقوا على بعض. لعبت معاك يا جو، فبتطلع بقى كده وهي لابسة المايوه وبتجري ناحية جو وهي بتضحك ومتحمسة وهو بيسألها إيه الحماس ده كله. بعدين بيقولها شكلك حلو باللبس ده، وفعلا بتروح المسبح وبتنزل تعوم لوحدها، لكن بتكون متضايقة وحاسة إنها وحيدة، فبتقرر ترجع البيت. نرجع بقى لهاتوكي اللي بتقعد تتصرف بطريقة غريبة معاه. بتقعد تتصرف بطريقة غريبة كده وبتكون خلاص هتعترف بحبها، بس بقى بيغمى عليها. بعد كده بالليل لما بتفوق بتطلع تقعد مع جو وتقول له أنا كنت نايمة، وبتعرفوا إن دي حاجة خاصة بيهم. بعدين بتقوله هو احنا لما نكبر وكل واحد فينا يروح جامعة مختلفة، هتفضل تتواصل معايا وتشوفني؟ هل هفضل صديقة ليك ولا هتتغير؟ والدنيا بتبقى آخر حلاوة يا صديقي. بعد كده لما بيروح البيت جو بيرن على توميو وبيسألها إذا كانت فاضية بكرة وبيطلب منها يتقابلوا، فهي بتتفرج وبتتفسح وبيجربوا حاجات جديدة وبيروحوا يلعبوا لعبة، والخاسر هو اللي هيدفع تمن الخروجة. وطبعا جو هو اللي بيخسر لأنه مش بيعرف يلعب أصلا. بعد كده جو بياخد تومي وبعدين بيقول له دي حاجة خاصة بينا احنا. بعدين بتعرفوا انها خسرت في مسابقة القصص، فهو بيقول لها انا مش هواسيكي لاني عارف